أم الفلاحي قبل 50 عام نشقت 50 عام الخشوم خصومها، جابت محمد ولفت جسدها بمتر خام، ما درت لفت حدود الوطن من يومها. قام يا معلى مقامه يا طيبه حزام، حز مملوك وجيوش تسر علومها، شوفته رمحا طعن كبد فارس يا حرام، جندل الثيران واطفى بخار خشومها. ما تغره رجفة الشحم باعراض العظام، ثقله بعقله وثقل البهم بشحومها. هذا ابو خالد يذمه فرس علكه الجام، تحت حكام التمطى ظهر محكومها. اعذر اللي ذم ابو خالد اشهد ما يلام، اعذر اللي ذم ابو خالد اشهد ما يلام. الغنم ما تمدح الذيب تمدح قومها. سلام.